خلي عندك ثقة بمن؟ بالله، هو يكمل هالقصة. رضيت بما قسم الله لي وفوضت أمري إلى خالقي، لقد أحسن الله فيما مضى كذلك يحسن فيما بقي. فلا تفكر بالجاي، ما مضى فات، والمؤمل غيب، ولك الساعة التي أنت فيها. هاي ساعتك، اضبط هاي ساعتك وهي خلي عليك. شوف، وحدة من الأدعية المهمة، يقول لك إذا عندك حاجة مستعصية صعبة، ورا صلاة الصبح قل ثلاث مرات: يا من يكفي من كل شيء ولا يكفي منه شيء، اكفني ما أهمني. ثلاث مرات. هو يعيش على الحب. إذا كنت لم تعشق ولم تدر ما الهوى، فكن حجرا من يابس الصخر جلمدا. العقل ياكل علم، النفس تاكل تربية، القلب ياكل حب. إذا ما تطعمه الحب يموت. فلينظر الإنسان إلى طعامه، طعام قلبه شنو، طعام عقله شنو، طعام روحه شنو، طعام نفسه شنو. إذا ما حب، حتى تصرفات المحبين تصير ثقيلة عليه. جاي يسويها شنو؟ واحد يشق هدومه قدام الحسن، شو هذا؟ ليش يشق هدومه؟ انه هو امتانيك، جمال الله امتانيك ترجع له، امتانيك ترجع له. فلا تقول انا عندي هاي المرأة والله ما تصير، والله ماكو. الله يبدو وياك بداية جديدة بمجرد ان شنو؟ تبدي وياه. جيد. السابدة تاب، انتبه من الغفلة وتاب. شو يسوي هذا؟ هسه واحد تاب وشنو يعني؟ وين يروح؟ يمسك الحبل. اول مرة النبي دليل، بعدين النبي شنو؟ والماسك من اسبابك بحبل الشرف الاطول. شنو يعني؟ يعني ماد لك حبل، الطرف يمك وطرف بيد محمد صلى الله عليه واله. انت القضية توكل على الله واتقي الله سبحانه وتعالى، والباقي خلها يم الله، الشغلة فيها، انت لا تكلف نفسك باكثر من طاقتك. فلذلك الله سبحانه وتعالى مولاي طهر نيتي، هذا رجاي. مولاي طهر نيتي، هذا رجاي. يا معطي القلب على قدر النوايا مولاي.